تعبت انظر إلى مستقبلي من زاوية الإعجاب، وعيني من زوايا الواقع المرتاب مرتابة، وعيني من زوايا الواقع المرتاب مرتابة. تعبت افتح لنفسي باب واغلق عليها باب، وجاريت الهوى وان الهوى والنفس كذابة، وجاريت الهوى وان الهوى والنفس كذابة. تعبت ارمي همومي للزمن واحمل هموم اصحاب، وغيري لو تحمل هم يرمي به على اصحابه، وغيري لو تحمل هم يرمي به على اصحابه. تعبت الورقة بالعز واستقدي رؤوس اذناب، تعبت انفض غبار الصمت والدثر بجلبابه. تعبت وشاب راسي والامل في داخلي ما شاف صحافي غفلة التاريخ واتسلل من اهدابه، وصحاني معه وتعب هواجيسي بدون تعب، وساقتني احاسيسي من الغابة الى الغابة. 8 سنين وانا ابحث على وصف الطبيب اعشاب تداوي علة الماضي وتكشف زيف كتابه. تعبت وما لقيت الا اصول النحو والاعراب، تشكك في خبر كان وتنفي صحة اعرابه، وتنفي صحة اعرابه. كأني كل ما صبيت روحي في صدور كتاب، احس الشك يزرع في خلايا روحي انيابه. كأني كل ما يممت وجهي ناحية محراب، را وجه الحقيقة من عيوني طاحت اغنابه. امانة يا حروف المد والاظهار والاقلاب، تمديني بنور العلم مهما كانت اتعابه. لعلي التمس للشك من فيض اليقين اسبابه، واحظى بالرضا وانسى هموم الشك واصوابه. لان اشياء نقوش العامرية اخذه للباب، اخذتني الى حيث الخيال استنزف اعجابه، اخذتني الى حيث استدار الكوكب الجذاب، وشاهدت الثريا قارنت من فوق محرابه. وما بين التراث الحي والمستقبل المرتاب اشارة كف، لكن للأسف من دون سبابه، وكف الزيف ترسم ظلها بين المطر والزاب، ولو ظلت على وادي سلامات بتعشابه. سقاها طيل وادي ثاه لامت ساقطت العناب، وسوقها سنان البيه في سوقه وقلابه. وثار اخبار وما مالك السوق والمقلاب، فهم الرب والباشا وهم انصاب واربابه. وحاخامات ظلت تنحت الاسماء والالقاب، لانه ما يغش الدين الا من تسمى به. من المسؤول يا شط العرب عن شطشطة الاعراب، من المسؤول يا دور الادب عن دور آدابه، من المسؤول يا حبر القلم عن صحة الطلاب اذا كان الألم صاب المعلم قبل طلابه. من المسؤول يا بيروت عما ينشر الكتاب، من المسؤول يا طالوت عن جالوت والهابه. تطرف طائفية قومية فوضى فرق واحزاب، تشتت فكر خلى الفكر يلعن فكر من جابه. متى يا العامرية تخرجي حلمي من السرداب، متى يا روح عامر تفتحي للنور بوابة. انا ملت عيوني كل ليلة طلعت المرقاب، على نفس النجوم ليلها طلعت تتشابه. انا شجرت قلبي بالوفا يوم السنين اجداب، وخاويت الالم يوم الالم كشر عن انيابه. انا يا صاحبي من مجتمع ما يقبل الارهاب، ولا يقبل جيوش الغرب تتمركز على ابواب. غدا يا كاتب التاريخ نفتح للحديث ابواب، ونفضح كل من فرط في الاقصى وضحى به. ولو طابت جروح القدس جرح الاندلس ما طاب تواشيح الالم والحزن منقوشه على ابوابه. غدا يا صاحبي السجن نمسح دمعة الاحباب، ونفرح بالحبيب اللي شكا من غيبة احبابه. غدا مهما غدا حتى ولو يطلع غدا كذاب، سنصنع من ارادتنا غدا مشرق ونحيا به.